Salut tout le monde, Inch'Allah تكونوا كاع bien et en bonne santé. Une salle de bain est un véritable espace où on prend soin de soi, soit pour se maquiller, se coiffer, se raser, pour faire pas mal de choses. Donc un bon éclairage est indispensable dans cette pièce. Avant tout, لازم نعرفوا بلي كاين des normes de sécurité à suivre. ما نحطوش بك l'électricité تاعنا l'emplacement تاع لي لامب ديالنا ولا l'installation électrique ديالنا نحطوها هكاك برك. نو لازم نعرفوا شنو هما لي نورم، وهاد لي نورم حيكونوا بلو ستريكت كل ما قربنا لا دوش لا بينوار. Bon, على حساب هاد لي نورم لي ريغل دو سيكوريتي كاين على حساب 3 فوليوم. لو فوليوم 0 راح تكون فيه relation directe avec l'eau, soit في لا دوش ولا لا بينوار. Le volume 1 هو الفوليوم اللي حيكون في لا هوتور تاعو 2.25 بارابور لا دوش لا بينوار. هاد لو فوليوم حيكون فيه لا بروجيكسيون دو. عندنا لو فوليوم 2 هو لو فوليوم ينطوري لو فوليوم 1 ب 0.6 متر. هاد لي فوليوم شاك فوليوم عنده دي ريغل دو سيكوريتي ا سويفر، راح يكونوا بلو ستريكت كل ما قربنا لا دوش ولا لا بينوار. ما حاش نهضروا عليهم اليوم باسكو حنا نلقاوهم بزاف في الانترنت كي نحوسوا، مي لازم ناخذهم اون كونسيديراسيون قبل ما نديروا الانستالاسيون الكتريك ديالنا. Alors نبداو. الحاجه الاولى اللي لازم نعرفوها هي لي ديفيرون تيب ديكليراج. عندنا دو تيب ديكليراج لازم يكونوا في لا بياس ديالنا، ليكليراج جينيرال اي ليكليراج فونكسيونيل. هاد لي دو تيب ديكليراج ماشي معناتها كي حنستعملوهم ما نقدروش نديروا نوتر تيب ديكليراج، نو سا ديبون لا بياس تاعنا. دونك لازم ناخذوا اون كونسيديراسيون لا سوبرفيسي تاع لا بياس ديالنا. سي تكون صغيره حيكون ان اسباس فونكسيونيل بوكو بلوس فونكسيونيل، مي سي تكون كبيره حيكون فونكسيونيل وي، مي حيكون اوسي ان اسباس دو ريلاكساسيون. كي يكون ان اسباس دو ريلاكساسيون نزيدولو ان اكليراج دامبيونس، حيمد زعما نقدروا نستعملوا دي بوجي، حيمد ان ايفي شالورو. باش ما تلفناش نستعملوا لو بلونشو. علاش؟ باسكو كي نوضو صباح ربي ونكونوا عيانين ماشي فاهمين بيان، دونك لازم لنا اون كولور داكتيفيتي تو نستعملوا لو بلون. علاش بلونشو؟ باسكو هذا هاد ليسباس اوسي ان اسباس ديتونت. علاش قلنا بلي لازمنا دو تيب d'éclairage même si تكون لا بيس صغيره؟ parce que le général il va éclairer l'ensemble de la pièce. وين كاين le miroir c'est une zone stratégique لتما راح نديرو فيها pas mal d'activités، ما نقدروش نستعملو un seul type d'éclairage. في لا زون استراتيجيك ديالنا هادي لازم يكون عندنا ليكليراج ديالنا ما يكونش هابط فيغ لو سول، ولا لازم يضوينا الحيط ويضوينا اللي راهو اون فاس، البنادم اللي راهو اون فاس. دونك واش نقدروا نستعملوا دي زابليك، نقدروا نستعملوا دي سبوت، نقدروا نستعملوا دي ليد، نقدروا نستعملوا اوسي دي بيتيت سسبونسيون. Pour l'éclairage fonctionnel, l'éclairage fonctionnel حيكون beaucoup plus رايح la couleur ديالو رايحه l'éclairage naturel. علاش؟ باش كي نديرو ماكياج ولا ومن بعد نخرجوا برا ما حاش on doit pas être surpris. حيخرج لنا شغل on doit avoir le même résultat، ما كانش un changement كبير. Donc pour les sources هادوما d'éclairage fonctionnel حيكونوا les sources ديالنا محطوطين شغل سواء قدام le miroir ديالنا ou bien فوقو ou bien tout autour هذاك le miroir. Par contre ما يحش يكونوا فوقنا سينو حيخرج لنا l'ombre كما قلنا في لو سيجور، تما حيخرج لنا الضليتو في الفيزاج تاعنا. حاجه دوزيام سي تلقاوهم من الفوق حيكون اورينتي باش ما يديرونجيوناش et pour mettre aussi en valeur la vasque ديالنا. سي تكون هذيك لا فاسك شابه ان اوفر دار باغ اكزومبل، لا اي كي تكون عندنا ان سورس ديكليراج ناتورال نسيو الماكسيموم ديالنا نبروفيتيو منها. باغ اكزومبل عندنا اون اوفرتور نسيو لومبلاسمون تاع لو ميروار ديالنا يكون قريب لهذيك لوفرتور باش نبروفيتيو من هذاك ليكليراج اللي يدخل ليكليراج ناتورال بوندون لا جورني. حاجه واحده اخرى لازم كي تكون عندنا اون اوفرتور نخمو كيفاش يدخل الماكسيموم تاع ليكليراج ناتورال. دونك واش نديرو وين كاين عندنا لا بينوار ولا دوش نستعملو اون باروا فيتري، تما باش تدخل نلعبو بلا ترانسبارونس. لحقنا لا فين تاع لا فيديو. جو فو سويت اون بون جورني. سلام.